أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. تبارك الله رب العالمين. تبارك الله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد
بعد موتها إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله
إن الله لا يصلح عمل المفسدين. छोड़ दे। किन्नू सद्या सी? सद्या सी किसे नू इन्होंने? किन्नू सद्या सी दस? इन्ना अल्लाह सयुब्तिलु। उन्हें किन्नू साड़िया सी? सानू साड़ के गया सी, साड़ गया जे, फाड़ लवो। सद्या सी किसे नू? किवें साड़िया सी उन्हें? गूगल दी विच फूक मार के सुट्टी साथ मार के कि सड़ गए? हां सड़ गए ने। एडे सौखे ने साड़ने हैं? यकीन ही नहीं होना ते फिर जे गूगलां ते सड़न लग पैण। नाले ने तारे कन्या ते जिन्ने कीता वे किदा किदा ते कीता दस दियो फिर। अऊज़ु बिल्लाहि मिन कीता वे जेड़ा इनु स्कूल पढ़ांदा ओदे ते भी होया, कन्या ते नहीं होया, साडे तिन्ना घरां ते ही होया वे। तुसी अज भज्जे फिर दियो जिवें ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਨਿਆ ਤੇ ਹੀ ਹੋਇਆ ਵੇ। لا حول ولا قوة إلا بالله। ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪੁੱਛੋ ਜਿੱਦਲੇ ਸਕੂਲ ਗਏ ਸੀ ਸਕੂਲੇ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਸੀ? ਚਲੋ ਤੂੰ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡੇਗਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਨਾ ਇਹਨੂੰ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਨ ਪਾਸ ਕਰੋਗੇ ਸਾਡੀ ਛੱਡੋਗੇ ਤੁਸੀਂ? ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਜਾਨ ਛੱਡਦਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਹਾਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਨਾਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਨਾ ਘਰ ਜਾਨ ਛੱਡਨੇ ਫਿਰ ਤੂੰ ਹੀ ਘਰ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਤੂੰ। ਉਹ USB ਕਿਨੇ ਚੁੱਕੀ ਹੈ? ਅਸਾਂ ਚੁੱਕੀ ਹੋਰ ਕਿੰਨਾ ਚੁੱਕੀ? ਕਿਉਂ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਹੋ? ਉਹ ਵਿਚਾਰੇ ਘਰ ਆਪਣੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਚਲਾਉਂਦੇ ਰਹੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਵੀ ਗਾਇਬ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਪੈਸੇ ਵੀ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਇਹਦੇ? ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਕਿਉਂ ਚੁੱਕੇ ਨੇ? ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੈ। ਇਹ ਚੁਕਵਾਏ ਨੇ ਉਹਨੇ? لا حول ولا قوة إلا بالله। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر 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 إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين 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 ويحق الله الحق بكلماته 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 ولو كره المجرمون ولو كره المجرمون ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين ولا تبغي الفساد في الأرض ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين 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 ويحق الله الحق بكلماته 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 ولو كره المجرمون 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا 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 فإذا حبالهم وعصيهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى
فأوجس في نفسه خيبة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر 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 إنما صنعوا كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر ولا يفلح الساحر ولا يفلح الساحر ولا يفلح الساحر ولا يفلح ولا يفلح ولا يفلح ولا يفلح الساحر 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 जादूगर फला नहीं पाएगा जादूगर फला पाएगा नहीं पाएगा जादूगर फला नहीं पाएगा इंशाअल्लाह वला युफ्लिह الساحر ولا يفلح الساحر ولا يفلح الساحر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هناك ولا يفلح الساحر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا يفلح الساحر ولا يفلح الساحر أعوذ بالله من الشيطان اللعين المريد اللعين المريد أعوذ بالله من الشيطان اللعين المريد أعوذ بالله من الشيطان اللعين اللعين المريد ولا يفلح الساحر ولا يفلح الساحر ولا يفلح الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى जहां से मर्जी जादू ले आओ अल्लाह के फजल से फला नहीं पाओगे इंशाअल्लाह ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى حيث أتى حيث أتى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان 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 مارد سلمان उधरों टिश्यू ले आके दे वहिफ़्ज़न मिन कुल्लि शैतानिन मारिद खून पहले भी निकला कि हुने निकल रहे हैं وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان
وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب دحورا ولهم عذاب واصب دحورا ولهم عذاب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم استغفر الله क्यों खवास्ता करता है ब्लैक मेलर में खबीस وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم
ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد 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 إذا حسد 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 ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم أبطل أثر عين. اللهم أبطل أثر السحر. اللهم أبطل أثر عين. اللهم أبطل أثر الحسد. اللهم أبطل أثر الحسد. اللهم أبطل سحر المحبة. اللهم أبطل سحر المحبة. اللهم أبطل سحر المحبة. اللهم أبطل سحر المس العاشق. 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 اللهم أبطل أثر عين. اللهم أبطل أثر عين. اللهم أبطل أثر عين. اللهم أبطل أثر عين. اللهم أبطل أثر السحر والحسد والعين. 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 اللهم أبطل أثر عين. اللهم أبطل أثرها. اللهم أبطل أثرها. اللهم أبطل سحر الطلاق. اللهم أبطل سحر تعديل الزواج. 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 تعديل الزواج. اللهم أبطل سحر تعديل الزواج. تعديل الزواج. تعديل الزواج. السحر تعديل الزواج. السحر المس العاشق. السحر المس العاشق. اللهم أبطل سحر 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 المس العاشق. 10 तलाका देकर भी तू हराम खोर अच्छे ही बैठा हैं? اللهم أبطل سحر المس العاشق. اللهم أبطل سحر المس العاشق. اللهم أبطل سحر المس العاشق. اللهم أبطل مس العاشق. أبطل العاشق. اللهم أبطل العاشق. اللهم أبطل السحر الزنا. اللهم أبطل سحر الزنا. اللهم أبطل سحر الزنا من الجان من الجان من الجان من الجان. اللهم اغفر لي. اللهم اغفر وارحم. اللهم اغفر وارحم. اللهم اغفر وارحم وأنت أرحم الراحمين. اللهم اغفر وارحم وأنت أرحم الراحمين. اللهم أبطل مس العاشق. اللهم أبطل سحر الطلاق. اللهم أبطل سحر تعديل الزواج. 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 اللهم أبطل مس
العاشق مس العاشق مس العاشق مس العاشق مس العاشق اللهم أبطل مس العاشق اللهم أبطل سحر تعديل الزواج تعديل الزواج تعديل العلم والعمل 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 اللهم أبطل أثرها اللهم أبطل أثرها اللهم أبطل أثرها اللهم أبطل سحر اللهم أبطل السحر المدفون اللهم أبطل السحر المشموم اللهم أبطل سحر المنثور اللهم أبطل سحر المدفون اللهم أبطل سحر المنثور اللهم أبطل سحر المحبة اللهم أبطل سحر المحبة اللهم أبطل السحر المحبة اللهم أبطل السحر المحبة اللهم أبطل سحر تعديل العلم والعمل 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 اللهم أبطل السحر تعديل العلم والعمل اللهم أبطل السحر الحسد اللهم أبطل سحر تعديل الزواج اللهم أبطل السحر تعديل الزواج اللهم أبطل السحر تعديل الزواج تعديل الزواج يا رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء كريه حاططها يا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد كله دقه وجله. اللهم لك الحمد يا من توحدت بالملكوت والجبروت، ملكت فقهرت، خلقت فأمرت، لا تغيب ولا تفوت. سبحانك أنت الواحد العظيم في جلاله وقدسه، أنت الكبير المتعال العالم بكل حال يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم نجي عبدك وأمتك من كل السحر، اللهم نجي عبدك وأمتك من كل السحر، اللهم نجي عبدك وأمتك من كل السحر، اللهم نجي عبدك وأمتك من كل السحر ومن كل عين وبرد العين ووصب العين ومن كل عين لامة ومن كل عين لامة ومن كل عين لامة ومن كل عين لامة. اللهم إنا نسألك يا من أنجيت موسى، يا من أنجيت موسى، يا من أنجيت موسى، يا ربنا أنت المنجي سبحانك وتعاليت، يا من أنجيت موسى في يوم
نسألك أن تنجي عبدك وأمتك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. فأنت الله الملك، فأنت الله الملك، فأنت الله الملك، فأنت الله الملك، فأنت الله الحي القيوم. خلقتنا ورزقتنا وكفيتنا، خلقتنا ورزقتنا وكفيتنا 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 يا رب العالمين. يا ربنا يا قدير يا ربنا يا قادر يا ربنا يا قادر يا ربنا يا قهار يا ربنا. اللهم إنا نسألك الآن يا ربنا فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأغرقنا آل فرعون وأغرقنا آل فرعون وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ نجيناكم من آل فرعونكم يسومونكم سوء العذاب، يسومونكم سوء العذاب، يسومونكم سوء العذاب، يسومونكم سوء العذاب، يسومونكم سوء العذاب. يذبحون أبناءكم، يذبحون أبناءكم، يذبحون أبناءكم، يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم، ويستحيون نساءكم، ويستحيون نساءكم، وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. يا ربنا نجي عبدك وأمتك، يا ربنا نجي عبدك وأمتك، يا ربنا نجي عبدك وأمتك، يا ربنا نجي المسحور مسحور والمسحورة، يا ربنا نجي المحسود والمحسودة، يا ربنا نجي المحسود والمحسودة. قل من ينجيكم من الظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية، تدعونه تضرعا وخفية، تدعونه تضرعا وخفية، تدعونه تضرعا وخفية. لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين، لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين، لئن أنجانا من هذه، لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين، لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. الله ينجيكم منها، الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. الله ينجيكم منها ومن كل كرب. يا ربنا نجي عبدك وأمتك يا ربنا. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا. اللهم نجي عبدك وأمتك يا ربنا، اللهم نجي عبدك وأمتك يا ربنا. اللهم أبطل سحر المدهور، اللهم أبطل سحر المس العاشق. थोड़ी सी ऊंची आवाज में आमीन कह ले, कोई मसला नहीं है. اللهم نجي عبدك وأمتك، اللهم نجي عبدك وأمتك يا ربنا. اللهم نجي عبدك وأمتك يا ربنا. اللهم أبطل السحر المدفون، اللهم أبطل سحر المدفون. اللهم أبطل سحر المنذور، اللهم أبطل سحر المشموم، اللهم أبطل سحر المنذور. اللهم أبطل سحر علق على الأشجار. اللهم أبطل سحر تعتيل الزواج، اللهم أبطل سحر تعتيل الزواج، اللهم أبطل سحر تعتيل الزواج.
اللهم أبطل سحر تعتيل الزواج. اللهم أبطل سحر تعتيل الزواج. اللهم أبطل أثر عينها. اللهم أبطل أثرها عين. اللهم أبطل أثرها عين. اللهم أبطل أثر الحسد. اللهم أبطل أثر الحسد. اللهم أبطل السحر علق على الأشجار. اللهم أبطل الأثر. اللهم أبطل السحر المدفون. اللهم أبطل السحر المنثور. اللهم أبطل السحر المشموم. اللهم أبطل السحر المدفون يا رب العالمين. اللهم أبطل السحر. اللهم أبطل سحر التفریق بین الزوجین. یا اللہ جو میاں بیوی کے درمیان تفریق کا جادو ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو شادیوں میں رکاوٹ کا جادو ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو بیماری کا جادو ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو فساد دم کا جادو ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو خون کا بلڈ پریشر بڑھانے والا جادو ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو کینسر کا جادو ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو بیماری کا جادو ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو حیض کا جادو ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو جادو کھلایا گیا ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو پلایا گیا ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو خودکشی والا جادو ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو خودکشی والا جادو ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو خودکشی والا جادو ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو چھوٹے ٹھکنے جادوگر بیٹھے ہوئے اللہ ان کو باطل کر. یا اللہ جو جادو کھلایا گیا ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو عاشق جنات والا جادو ہے اللہ اس کو باطل کر. میں تو جنہاں نو کہہ رہے ہیں تینوں تھوڑا کہہ رہے ہیں. جنہاں کا قد نہیں چھوٹا ہو سکتا. ساڈا چھوٹا ہی تو پھر کی ہے ساڈا بڑا بھی ہوندا ہے. ہے بھی چھوٹا ہی ہے. یا اللہ جو جادوگر چھوٹے بونے ہیں ڈوریمون اللہ ان کو باطل کر. یا اللہ جو جادوگر ہیں اللہ ان سب کو باطل کر. یا اللہ جو جادو کھلایا گیا ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو قبروں میں دفن ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو جادو قبروں میں دفن ہے پتروں کے اوپر کیا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو جادو قبروں میں دفن ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو قبروں میں دفن ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو جادو قبروں میں دفن ہے کسی مردے کے منہ میں ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ کسی مردے کے منہ میں ہے یا اس کے جسم کے ساتھ باندھا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو جادو الو کے خون سے لکھا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو حرام جانور سور کے خون سے لکھا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ حرام جانور کے پاؤں کے ساتھ کوئی جادو باندھا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ اونٹ کے پاؤں کے ساتھ جو جادو باندھا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو گدھے کے سر کے اوپر جادو رکھ کے کیا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو بکرے کی سری کے اوپر جادو کیا جاتا ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو دل کے اوپر اس کے دل کے اوپر کیا جاتا ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو بکرے کے دل کے اوپر کیا جاتا ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو بکرے کی کمر کے پٹھے کے اوپر جادو کیا جاتا ہے اللہ اس کو باطل کر. جو الو کا پٹھا ہوتا ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو جادو الو کے پٹھے کے اوپر کیا گیا اللہ اس کو باطل کر. تو میں نہیں مذاق اڑانا انشاءاللہ. تسی بندے دا انساناں دا مذاق بنا دینا. ہاں ہن تیرے کو اچھا میدان چ آ گئے کھول کے. چلو اللهم ابطل السحر المدفون. اللهم ابطل السحر المنثور. اللهم ابطل السحر المدفون. اللهم یا اللہ جو جادو کسی کی عزت کو خراب کرنے کے لیے کیا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو عزتوں کو خراب کرنے کے لیے جادو کیا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ انسانوں میں ذلیل اور رسوا کرنے کے لیے کوئی جادو کیا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو قبر میں دفن ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو قبر میں کسی مردے کے منہ میں ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو کسی مردے کے پاؤں کے ساتھ اس کے ہاتھ کے ساتھ یا اس کے سینے والی جگہ پہ باندھا گیا رکھا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو حیض کے خون سے جادو لکھا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو حیض کے خون سے جادو لکھا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو حیض کے خون سے جادو لکھا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو حیض کے خون سے غلاظت اور خلاصت سے جادو لکھا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو غلاظت والا جادو ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ غلاظت والے جادو کو باطل کر. یا اللہ خباثت والے جادو کو باطل کر. یا اللہ جو جادو پیشاب سے لکھا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو تیرے قرآن کی بے حرمتی کر کے جادو لکھا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو جادو صحابہ کرام کے اور تیرے نبی کے ناموں کو ذلیل و رسوا کر کے نعوذ باللہ من ذالک جادو کیا گیا اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ جو شیاطین کے قرب حاصل کرنے کے لیے اعمال بد کر کے جادو کیا جاتا ہے اللہ اس کو باطل کر. یا اللہ
मारना तेरे सिर च मारने से सोटा मारना मैं सिर पाड़ देना बेटा सौखा ते नहीं हाँ जी थोड़ा सिर कितना बड़ा बोने हो तुसी बोने जा तेरी नस्ल भी नहीं होती जवान की ऐसी हाँ एडे जवान तुसी ते फिर तुसी डरदे क्यों मेरे को अल्लाह माफ करे मेरे को अल्लाह को डरदे हो कितने डरे ऐसा नहीं डरदे नहीं मैं फिर 2 आयता पढ़ा सिर्फ 2 आयता पढ़नी है बस वो कुछ नहीं था टेंशन ना लो मैं बैठा हूँ यार टेंशन नहीं लेनी कुछ नहीं होता डरदे ते भी कोई सुनिंग तेरे को जेड़े नहीं रोज से ते मगरो लेंदे ही नहीं उसके बाद भी खाई आज भी खाई इस बच्चे ने 1 साल के बाद रोटी खाई रोटी खांदा सी बेहोश हो जांदा ऐसे खन्नास ने जिन ओदे ऐसा गला बंद कर दिया तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इसको बहुत आसानी की है इसके ऊपर कोयटा तो हाँ اللهم أبطل أثر عين وكنت كذا اللهم أبطل أثر الحسد والعين اللهم أبطل أثر الحسد والعين اللهم أبطل أثر الحسد والعين اللهم أبطل أثرها اللهم أبطل ريلاكس हो गया रिलैक्स हो गया इधर बैठ मैं इसको उधर कर देता हूँ और जहाँ बच्चे डरा रहे हैं उधर कर उधर लिटा दे उधर कर ले चलो सीधा बोलो اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين اللهم اشف عبدك وأمتك يا رب العالمين اللهم اشف عبدك وأمتك يا رب العالمين اللهم اغفر وارحم وأنت أرحم الراحمين اللهم اغفر لي خطيئتي إلى يوم الدين اللهم اغفر لي خطيئتي إلى يوم الدين اللهم اغفر لي خطيئتي إلى يوم الدين اللهم اغفر وارحم وأنت أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اغفر وارحم وأنت أرحم الراحمين اللهم اغفر وارحم وأنت أرحم الراحمين اللهم اغفر وارحم وأنت خير الرازقين اللهم اغفر وارحم وأنت خير الرازقين اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب المستضعفين يا رب المستضعفين يا رب المستضعفين يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وشماتة الأعداء يا رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وهو إن شاء الله بإذن الله تعالى إن شاء الله